سكتي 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 سكتي. اسكت اسكت. ها، السلام عليكم، شلونكم؟ اليوم هذا بيتكم الجديد. يلا bye، ما يهمنا. تمام، تفضلوا براحتكم. اوه، السلام عليكم، منو انت لو سمحت؟ اني الخدمة مالتكم. تمام. السلام عليكم، انت منو لو سمحتي؟ اني مالتكم الخادم. اتبنى، يعني فهمتك، لا تخافين. Oh my God، شوف فيلمك. اوه الله، والله انا احلى، والله فراشي احلى. ني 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 ني، اني فراشي احلى، انتي كذابة. لا اني ولا بطيخ، اني خلنا نطمر. خليني اشوف لي مكان. اكو ناقص اكل، خليني اسد الباب. الجدول. ها، منو سوى هيك؟ آنستي، يعني إذا أنت مستغربة ليش أكو هيجي مكان جميل وهيجي، احنا سوينا الأشياء، يعني ما خليناك تتعبين لأنك كبيرة بالسن ولازم نحترمك. شكرا عيني، والله تعبت نفسك، تعبت نفسك، والله كنت تقدر أسوي، بس يلا شكرا. العفو. كنكس وجه النكس. أحد يقول لي ليش هيجي قلت؟ خليني أسكت الأغاني المزعجة. مكان بنتي. تمام، حق بنتي، يا رب. شوف، لو سمحت، قول للعاملين أحد يجيب منهم يعني أساس. حاضر ست، ست عينك. اسمي لارا، اسمي لارا، اسمي السيدة لارا. يا جماعة جماعة جماعة، يابا، ها، خير خير، وجع غير اكو مهمة، المهمة ان كلياتنا لازم نجيب اثاث. اهو، اما اجت الشلة النكس، شب ليش؟ يلا بس. اوادم اوادم. خوش عيني. شو السم تشبيك يما؟ ما طلع جبار اللي بداخل. سكتون، اسمي جبار، احترمي نفسك. إيه، لو يعني شو اسمه، لو تقولوا لي ليش هيك سويت. يلا يلا، بسرعة بسرعة بسرعة. زين زين، ولك بسرعة. تمام، بسم الله، هسه نجيب الأشياء. هذا هذا. أنا حجيب البوكسات. بوكسات؟ تشبيك؟ كنت اليوم بيجي. أنا كل يوم هيك. يعني انتي نكسة. اسكت لك. هذا اشيله. رجعي اخذي هاي مالتك الصغيرة. يلا نروح بسرعة. تمام. تمام. اوي بتنقص. كم مرة تقوليها؟ ترى هاي أول مرة. بعد شنو قالوا تنكس؟ شوف لحظة، انا حطايا يلا. خوش. اي بتنقص. الساعة. اي ما صار لك ساعة. بس سكتي سكتي. شو الصار؟ سكتي سكتي. ايه صح. بتنقص. كيف تقولي لي هيك؟ أحس حليت صدق. أنا عازم لك أخوي، تمام أنت شقد مزعج. سكتي. يا الله خلنا ننام بس. كله من وراك. يوي أنا شاية أقعد بي أوقف بس الملح ماني ما صباح الخير. لازم أسوي طلعت الغداء للأطفال. أنا كلش أعرف أحكي فرنسي. فرنسي. كم طبق؟ 2 إلهم. نسوي لهم واحدة رز والثاني ما أعرف شو بده، بس بحط له معكرونة. معكرونة حطوها في الفرن. لازم بيستوي كتير كتير. كمان صار رز كتير طيب. هلا البسباغيتي والرز. يلا يا أطفال، يلا يا حلوين. شو السالفة اليوم؟ ما حد يقدر ينطمر. عندك حق الصراحة. هلا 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 يا طباخة. والله عبانا أحد مثل هذني المزعجين اللي اجوا قبل شوية. Okay شكرا. هذا الرز ماتج ماتي. تمام يلا شكرا. خليني اقعد اني اشوف شوية هيجي. خليني اشوف، خليني البس سماعتي. هذا لازم اروح المطبخ. تعبانة صار، خليني اروح انام. يلا راح اشوف وين اولادي. توم مدرسة باكر. يلا اني اروح انام. اولادي حظي النقيس، قاعدين على الموبايل وتاكلون تزقنقون. عوفوا الموبايل شوية، 24 ساعة. آخ ماما احنا قبل شوية جينا وكنا نايمين وبعدها هسه قاعدين ناكل. يا فشلتني، شنو تجاوبين على أمك؟ بسيطة إلا بالنهاية. ما بس نص صوتك. ها هذا الثاني فشلني، يا الله شقد يفشلوني. سكتوا الكام هلا بالنعال انتوا الاثنين. اخ خليني اشوف الاخبار. خليني اكل بس. أنا هم خلي اكل. قبجو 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 قبجو. خلي تجي منظفة تنظف. وبس، إذا تريدون حلقة ثانية كتبوا بالتعليقات. باي.